Mes chers étudiants de la première année, section de langue française, à la faculté de pédagogie de Port Saïd, bienvenue à nouveau et bonne soirée. Comment allez-vous? J'espère que tout va bien et que votre santé est très bien. Voilà le 5e cours en ligne de notre méthode curriculum scolaire 1. Aujourd'hui, on va parler d'une partie théorique très importante, très simple en même temps. On va parler de deux éléments essentiels. Premièrement, les méthodes d'enseignement et d'apprentissage du FLE et les éléments essentiels pour faire une préparation d'une leçon correcte. Maintenant, on va commencer. On dit les stratégies d'enseignement et d'apprentissage du FLE ou les méthodes d'enseignement et d'apprentissage du FLE. Les deux, c'est la même. Le même sens. لما نقول méthode d'enseignement et d'apprentissage du FLE هي الاستراتيجية d'enseignement et d'apprentissage du FLE. طيب احنا بنتكلم دلوقتي عن ايه؟ سواء ميثود او استراتيجي، طرق التدريس أو استراتيجيات التدريس. du FLE. FLE ديت abréviation اختصار ل Français langue étrangère. Français langue étrangère يعني اللغة الفرنسية كلغة أجنبية. طيب إيه هي استراتيجيات التدريس أو طرق التدريس في اللغة الفرنسية؟ إحنا مبدئيا كده بنقول إن طرق التدريس أو استراتيجيات التدريس دي إيه؟ الإجراءات اللي بيقوم بها المعلم داخل الفصل علشان يقدر يشرح أو يقدم المعلومة أو يسهل المعلومة. يعني إيه هي الطرق والاستراتيجيات اللي هو بيتبعها علشان يشرح الدرس؟ طيب إحنا كنا قلنا الكلام دوت في الترم اللي فات في مادة مبادئ التدريس، إن إحنا عندنا المعلم يجب أن يكون بيتمتع أو بيمتلك مهارات تدريسية معينة علشان يقدر يشرح ويقدر يوصل المعلومة بشكل جيد. قلنا إن في البداية في أول حاجة مهارات التخطيط، وبعد كده مهارات التنفيذ، وبعد كده مهارات التقويم. لو حبينا نرجع بالذاكرة شوية للترم الأول هنلاقي إن مهارات التخطيط دي كان إزاي بيخطط المعلم الدرس، يعني إزاي بيعمل خطة تدريس. وكنا قلنا إن خطة التدريس ديت هي اللي بتخليه يقدر يشرح كويس، بتخليه يمشي خطوة خطوة في الفصل، ما يروحش يرتجل ويتكلم بشكل فوضوي ويبوظ الحصة. لأ، ده هو بيبقى محضر الدرس تحضير جيد ويكتبه في الكاييه دو بريباراسيون، وهو ده مرحلة التخطيط. ولما بيروح الفصل بيبدأ ينفذ، بيبدأ يستخدم أول حاجة طرق التدريس. الأول كان بيعمل تهيئة عشان يهيئ أذهان الطلبة لأن هم يفهموا الدرس وعنوانه، وبعد كده بيبدأ يستخدم طرق التدريس المختلفة اللي من خلالها بيوصل المعلومة للطالب. وكنا قلنا إن المعلم مش بيستخدم طريقة تدريس واحدة علشان يوصل معلومة، لأن ممكن طريقة التدريس دي تكون مملة بالنسبة لطالب عن طالب، ممكن طالب يفهم منها وطالب تاني لأ. فلازم هو ينوع من طرق التدريس بتاعته علشان يمتلك مهارة توصيل المعلومة. طيب احنا هناخد دلوقتي بعض طرق التدريس. طبعا طرق التدريس كتير وواسعة ومتنوعة ومتعددة، لكن أنا يهمني إن احنا نعرف حتى 5 أو 6 طرق تدريس، نعرف أساميهم إيه باللغة الفرنسية، نعرف تعريفهم إيه باللغة الفرنسية، علشان يبقى على الأقل عملنا بانوراما عن طرق التدريس. احنا في مادتنا تدريس منهج مدرسي واحد، المفترض إن احنا بنتعلم ايه هي خطط الدرس بتبقى عبارة عن ايه، عناصرها ايه، عناصر بس كشكل. ان شاء الله في سنة تالتة بإذن الله الشكل ده هنملاه، نبدأ نعمل تحضير درس بنفسنا. المفترض ان احنا نعرف يعني ايه
هدف تعليمي، هدف تربوي، ازاي بنصيغ الهدف، الحاجات دي كلها احنا اخدناها. شروط الهدف الجيد، ازاي بنصيغ الاهداف، ازاي بنطلع اهداف من الدرس. كل الحاجات دي حاجات احنا خدناها وخدنا شوية نظري. كمان بنعرف ايه هي طرق التدريس حتى لو بانوراما، وكمان بنعرف شكل خطط الدرس ازاي، وده اللي احنا هناخده النهاردة. طيب بنبتدي كده. les stratégies d'enseignement et d'apprentissage du FLE احنا هناخد من بعضها زي l'exposé, le jeu de rôle, la simulation, l'excursion éducative, le remue-ménage et le travail en duo. دي مش كلها طرق التدريس، كتير، بس أنا حبيت أنتقي بعض طرق التدريس الشائعة اللي بنستخدمها وبنحاول إن احنا نعرفها. اللي هي المصطلح بتاعها en français ازاي، والتعريف بتاعها ايه، علشان نبقى أخدنا جزء عن طرق التدريس. طيب l'exposé أو العرض، طريقة العرض، الطريقة دي اللي كل المعلمين بيستخدموها واللي مش بنقدر أبدا نستغنى عنها داخل الفصل. العرض أو اللي هي إيه؟ أو اللي هي الطريقة التقليدية، اللي هي إن أنا بقول كل المعلومات اللي عندي، أنا بسرد كل المعلومات. الطريقة دي بستخدمها لما يكون في جزء معين أنا عايزة أشرحه والطالب مش هيقدر يستوعبه لوحده، لا أنا لازم أنا اللي أقوله. صحيح دي أحد الطرق التقليدية اللي هي الإلقاء أو العرض، بس مفيش غنى عنها ومفيش معلم مش بيستخدمها. بنستخدمها حتى لو بشكل قليل، لكن مش بنستغنى عنها نهائيا. طيب l'exposé est une présentation orale de l'information au cours de laquelle les apprenants doivent prendre des notes. يعني إيه الكلام ده؟ العرض l'exposé أو الإلقاء est une présentation orale de l'information، تقديم شفهي للمعلومة au cours de laquelle من خلالها les apprenants doivent prendre des notes، من خلالها المفترض إن المتعلمين بيدونوا إيه؟ ملاحظات. يعني أنا بشرح والطالب بيدون ورايا المعلومات، زي مثلا في محاضرات التربوي لما بتيجوا تاخدوها. مش محاضراتي أنا، في بعض المحاضرات الدكتور بيبقى بيحابب إن هو يعرض كل الكلام اللي عنده وإنت بتكتب وراه بتدون ملحوظات. فهي دي طريقة العرض اللي هي الطريقة الإلقائية. طيب deuxièmement le jeu de rôle. jeu de rôle اللي هي طريقة لعب الأدوار أو تمثيل الأدوار، وإحنا قلنا إن إحنا بنستخدم الطريقة دي لما يكون مثلا عندي ديالوج في تيو وفي نيكولا وفي ساندرا وفي ما إلى ذلك، عندي أشخاص بتقوم وبتقول حوار ديالوج، فأنا عشان أعلم الطالب الديالوج بتاعي بعد طبعا الإيكوت، بعد لما بيسمع بعمل إيه؟ بحاول أخليه يقوم يلعب دور الشخصيات اللي في الديالوج علشان يقوم يعمل الديالوج مع أصحابه. فبنقيم حد يقوم بدور تيو، واحد بيقوم بدور ساندرا، واحد بيقوم بدور نيكولا، وبيقوموا يقولوا ديالوج وبيمثلوه. ده اسمه لعب أدوار. طيب le jeu de rôle permet aux apprenants et à l'enseignant d'explorer les pensées et les émotions d'une autre personne en se comportant dans un contexte dramatique comme le ferait cette personne. الكلام ده يعني ايه؟ Le jeu de rôle لعب الأدوار permet بيسمح aux apprenants للمتعلمين à l'enseignant وبرضه للمتعلم والمعلم et d'explorer الاكتشاف أو استكشاف les pensées et les émotions d'une autre personne، اكتشاف أفكار ومشاعر شخص آخر en se comportant بإني بقلده أو بتصرف زيه dans un contexte dramatique في سياق درامي comme le ferait cette personne. en se comportant يعني يتصرف comme le ferait cette personne، بيتصرف زي ما الشخص ده بيعمل. يعني عايز يقولك إيه؟ إن أنا بقلده، بقوم أقلد الشخص. بيتكلم بصوت عالي بتكلم بصوت عالي. السياق الديالوج بتاعي في انتوناسيون معينة أنا بعملها زيه بالظبط، بعلي صوتي بوطي صوتي بتكلم بانفعالاته. فإذا أنا بستكشف أفكاره ومشاعره وبقلده.
بعيش مكانه، عشان كده اسمه ايه؟ بلعب الدور، بيلعب دوره. وزي ما قلت لكم المثال ان احنا بنعمله في ديالوج. طيب بعد كده في حاجة اسمها ايه؟ لا سيمولاسيون. لا سيمولاسيون يعني ايه؟ يعني المحاكاة. يعني ايه المحاكاة؟ ان انا بحاكي الواقع، بخلي الطالب يعيد انتاج الواقع. احنا كنا خدناها قبل كده وانا بشرح لكم المثلث بتاع الخبرة، لو فاكرينه، بتاع الوسائل التعليمية. كنت فاكرين لما قلت لكم اللي هو بنعلم الطفل يزرع نبات الفول، فاكرين؟ ولما قلت لكم ان هو بيروح يعمله في البيت، هو كده بيحاكي الطبيعة، بيعيد انتاج الواقع. فسيمولاسيون يعني المحاكاة. La simulation est une reproduction de la réalité، إعادة إنتاج الواقع، dans laquelle les apprenants réagissent، بيعيدوا التصرف comme si la situation était réelle، زي ما يكون السيتوياسيون الموقف بتاعي حقيقي بالظبط. طيب ممكن نقول بعد كده كاتريام l'excursion éducative. excursion éducative يعني الرحلة التعليمية. الرحلة التعليمية دي فاكرين نجيبة الخولي لما أخدت الطلاب بتوعها وراحوا الهرم علشان تعلمهم درس في التاريخ؟ ده اسمه رحلة تعليمية، إن أنا باخد العيال بتوعي وبخرج من جدران المدرسة خالص وبروح أعلمهم الحاجة على أرض الواقع في رحلة تعليمية. طيب l'excursion éducative permet بيسمح aux apprenants للمتعلمين à l'enseignant برضو للمعلم de quitter l'école ترك المدرسة pour poursuivre diverses activités d'apprentissage لمتابعة أنشطة متنوعة للتعلم. Cinquièmement le remue-ménage. remue-ménage دي يعني brainstorming اللي هو العصف الذهني. طيب le remue-ménage لو أنا فكرتكم بيه بسرعة، أما كنت بقول لكم إيه، إحنا بنسأل سؤال إجاباته مفتوحة. يعني لما أكون مثلا أنا هتكلم عن توريزم السياحة ودخلت الفصل وقلت تعرفوا إيه عن التوريزم، كل واحد قال لي فكرة. الأفكار دي كلها بدونها على التابلو، بعمل ليست من الأفكار ما بقولش لأي حد لا غلط، لا دي برفض الفكرة، لا أنا باخد منهم كل الأفكار. اسمها إيه؟ طلق الأفكار أو توليد الأفكار brainstorming. وبعد كده بنقح الأفكار ديت، بشيل الوحش واسيب المظبوط وبزود عليها وبنبدأ الدرس بتاعنا. زي ما كنت أنا في المحاضرة بسألكم كل مرة عن الحاجة الجديدة اللي احنا بنتكلم عنها، بقول لكم طب انتوا تعرفوا ايه عنها، طب ايه اللي بيجي في خيالكم أول ما تسمعوا المصطلح دوت، وكنت بطلع منكم المعلومة دي. اسمها brainstorming أو عصف ذهني. Le remue-ménage est une technique de recherche d'idées، هي تقنية للبحث عن الأفكار. Les apprenants élaborent une liste d'exemples d'idées ou des questions afin d'illustrer, d'approfondir et d'explorer une idée centrale ou d'un sujet. العصف الذهني ده طبعا تقنية للبحث عن الأفكار. المتعلمين إلابور بيعدوا une liste d'exemples، قائمة بالأمثلة، d'idées أو بالأفكار، أو des questions بالأسئلة، afin de من أجل illustrer توضيح، d'approfondir تعميق، d'explorer اكتشاف، une idée centrale الفكرة المركزية أو الفكرة الرئيسية، أو d'un sujet أو الموضوع. إما إن هو بيعمل لي قائمة الأفكار أو الأسئلة أو الأمثلة علشان يوضح لي أو يعمق لي أو يكتشف لي الفكرة الرئيسية أو الموضوع كله بيتكلم عن إيه. آخر حاجة لو ترافايون ديو. لو ترافايون ديو اللي هو العمل الثنائي. بيرمي بيسمح أباريي يعني لزوج من الزوج، يعني الاثنين من التلاميذ، d'appareiller des apprenants زوج من التلاميذ en fonction de leur âge من خلال سنهم أو بالاعتماد على سنهم pour favoriser le soutien mutuel lors de diverses activités relatives au programme. يعني اتنين من الزملاء بيشتغلوا مع بعض حسب عمرهم وسنهم لتدعيم الدعم الثنائي، يعني الاتنين بيشجعوا بعض على انهم يشتغلوا سوا على أنشطة الدرس المختلفة.